دي حصلت من 3 ايام. كنت قاعد بحاول اولع البايب ده اللي كنت لسه شاريه. من زمان كان نفسي اشتري بايب، لكن كنت اقول لنفسي مش مهم، بعدين ولزومه ايه؟ المهم مش هي دي الحكايه. الحكايه حصلت يوم الاثنين اللي فات، يعني من 3 ايام. كنت قاعد هنا بحاول اولع البايب لاول مره في حياتي.